الجزء الثالث من المحاضرة راح يتضمن الشرح مفصل لكل طبقة من طبقات الأرض. نبدأ أولاً بالقشرة الأرضية Earth's crust. The earth crust of Earth is relatively thin rocky outer skin and of two different types. إذا القشرة الأرضية هي عموماً تكون رقيقة صخرية وتكون متكونة من نوعين اللي هي الكونتيننتال كراست القشرة القارية والأوشيانيك كراست القشرة المحيطية. النوعين من القشرة يشتركون بمصطلح crust. Both share the word crust. The oceanic crust has a relatively homogeneous chemical composition. القشرة المحيطية تكون ذات تركيب كيميائي متجانس نسبياً and is roughly 7 kilometers thick ويكون سمكها تقريباً 7 كيلومتر and composed of dark igneous rock basalt تتكون من صخور البازلت النارية داكنة اللون. على العكس من القشرة القارية, by contrast, the continental crust consists of many rock types. إذا قلنا القشرة المحيطية تتكون من نوع واحد من الصخور اللي هو الصخور البازلت النارية داكنة اللون، بينما القشرة القارية فهي تتكون من العديد من أنواع الصخور وسمكها يكون تقريباً average about 35 kilometers thick، لكن ممكن أن يتجاوز سمكها 70 كيلومتر but may exceed 70 kilometers in some mountains regions في بعض المناطق الجبلية على سبيل المثال such as the Rockies and Himalayas جبال الروكيز والهيمالايا. على الرغم إنه القشرة العليا although the upper crust has an average composition of granite rock called granodiorite، على الرغم من إن التكوين القشرة العليا تتكون من صخرة الجرانايت it varies considerably from place to place، يعني هي ممكن تركيبها أو مكوناتها ممكن أن تختلف من مكان إلى آخر وبالتالي تتكون من مكون صخري آخر. Continental rocks have an average density of about الصخور القارية تحتوي على أو يكون كثافتها of about 2.7 غرام per centimeter cubic. And some have been discovered that are billion years old. إذا قلنا الصخور القارية كثافتها تكون تقريباً 2.7 غرام سنتيمتر مكعب، ومعظم هذه الصخور وبعض منها تم اكتشافها قبل أو عمرها يعود إلى 4 بلايين السنين. بالنسبة للقشرة المحيطية the rocks of أو صخور القشرة المحيطية the rocks of the oceanic crust are younger. فإذا معناها إن عندنا صخور القشرة القارية تكون أقدم من صخور القشرة المحيطية، حيث أن القشرة المحيطية يكون عمرها تقريباً 180 مليون سنة أو أقل، وتكون أكثف and denser أكثف، أي كثافتها 3 غرام على سنتيمتر مكعب and denser about 3 gram per cubic centimeter than continental rocks. هذا كل ما يخص القشرة الأرضية. نيجي الآن على الطبقة الثانية اللي هي الأرث mantle. The mantle comprises more than 82% of Earth's volume. إذن الجبة تغطي تقريباً أكثر من 82% من حجم الأرض، وتكون صلبة ذات يسموها ذات rocky shell، يعني قشرة يسموها rocky shell and it is a solid rocky shell that تمتد على عمق تقريباً 2900 كيلومتر.
The boundary between the crust and mantle represent a significant change in chemical composition. الحد الفاصل بين القشرة والجبة the crust and mantle يمثل لنا تغيير واضح جدا وكبير في التركيب الكيميائي. الصخور المهيمنة أو معظم الصخور اللي تتكون منها الجبة the dominant rock type in the uppermost نوع الصخور الشائعة في الجزء العلوي للجبة is peridotite which is richer in the metals magnesium and iron than the minerals found in either the continental or oceanic crust. إذن شو يقول إنه الصخور الشائعة في الجزء العلوي من الجبة يكون معظمة من البريدايت اللي هو يكون غني هذا النوع من الصخور يكون غني بمعادن المغنيسيوم والحديد وتكون كميتها أكثر مما وجدت في الصخور الموجودة بالقشرة المحيطية والقشرة القارية. مثل ما قلت سابقا الجبة تنقسم إلى جزئين the upper mantle وال lower mantle. The upper mantle extends from the crust mantle boundary down to a depth of about 660 kilometers. إذن هي تمتد تقريبا من الحد الفاصل بين القشرة والجبة إلى الأسفل إلى عمق تقريبا 660 كيلومتر وتنقسم إلى جزئين can be divided into two different parts. The top portion of the upper mantle الجزء العلوي من الجبة is part of the stiff lithosphere. إذا الجزء العلوي من الجبة بيكون صلب وقاسي وهو يمثل الجزء الصلب من الليثوسفير. And beneath that is the weaker asthenosphere. والجزء الأسفل هذا الجزء من الجبة يكون أضعف ويطلق عليه الأسثينوسفير. لو نلاحظ نرجع مرة ثانية إلى الرسم اللي وضحت لكم إياه بالجزء الثاني من المحاضرة تلاحظون هنا هذه هي الجبة وهذا اللي أقصد به اللي السينوسفير اللي دا أشرحها حاليا اللي نقصد به شلون قسمنا خلينا نقول الجبة العليا إلى جزئين اللي هي السينوسفير والليثوسفير. لاحظوا هنا بالرسم هذا الأستينوسفير والليثوسفير. طبعا هذا قلنا يكون الليثوسفير rigid يعني صلب وقاسي صخورة أقسى من الجزء الآخر اللي هو الجزء السفلي اللي هو يسموه الأستينوسفير. أرجع أكمل بالنسبة للجزء العلوي من الجبة. إذن وين وصلنا هنا the lithosphere consists of entire crust and uppermost mantle of and forms Earth's relatively cool rigid outer shell. إذن الليثوسفير هو تقريبا يشكل معظم الجزء العلوي من الجبة والقشرة ويمثل الجزء الصلب البارد من القشرة Earth relatively cool rigid outer shell averaging about 100 kilometers in thickness. تقريبا سمك هذا الجزء اللي هو الليثوسفير تقريبا سمكه 100 كيلومتر. The lithosphere is more than 250 kilometers thick below the oldest portion of the continent. إذن الليثوسفير هو تقريبا سمكه أكثر من 250 كيلومتر أسفل الجزء أقدم جزء بالعمر من القشرة of the continents القشرة القارية. Beneath this stiff layer, to a depth about 350 kilometers, lies a soft, comparatively weak layer
اللي هي تعرف بالأستينوسفير. إذا قلنا إحنا نرجع، قلنا الجبة تتقسم إلى قسمين، الأبر مانتل واللور مانتل، وأيضا الجبة العليا تنقسم إلى جزئين، جزء صلب قاسي وجزء يكون أضعف. الجزء الصلب القاسي اللي هو بالجزء العلوي الليثوسفير، والجزء الثاني اللي أسفله يكون يسمى بالأستينوسفير. ووضحت الفروقات بين الغلافين. زين، أسفل هذا الليثوسفير على عمق تقريبا 350 كيلومتر راح يجينا الأستينوسفير، يعتبر weak sphere، يعني الغلاف ضعيف. The top portion of the asthenosphere has a temperature pressure regime that results in a small amount of melting. إذا الجزء العلوي من الأستينوسفير يحتوي على يتميز بضغط وحرارة، نظام ضغط وحرارة هي ناتج عن small amount of melting، يعني جزء صغير من الانصهار، عملية الانصهار within this zone، خلال هذا الغلاف. طبعا هذا بالنسبة للجزء العلوي اللي هو الليثوسفير ينفصل ميكانيكيا، is mechanically detached from the layer below. The result is that lithosphere is able to move independently of the asthenosphere. إذن الليثوسفير قلنا هو الجزء العلوي من الجبة العليا، وأسفل يقع الأستينوسفير الجزء السفلي من الجبة العليا. طبعا يتميز الليثوسفير إنه ممكن ينفصل ميكانيكيا عن الأستينوسفير، وممكن يتحرك مبتعدا عن يعني مبتعدا عن ميكانيكيا، مبتعدا عن الأستينوسفير. زين، خلصنا هذا اللي يخص بالنسبة إلى شرح الجزء العلوي أو يسمى الأبر مانتل.